عارفين يا قلب امك، انا مش قادره اتكلم بصراحه، مش قادره اقول لك بصراحه. طب بس اقعد بس، تعالى يا احمد. احمد احمد. مين احمد ده؟ احمد ابني. انا عايز اعرف بس اتبعتي ليه، بس انا عايز افهم بس في حاجه. ابويا حصل له حاجه؟ طب تعبان نروح له المستشفى؟ لا يا بتعيطي ليه بس؟ تعالى هات سحور ولا حاجه. انت بتعيطي ليه بس؟ هو ابويا حصل له حاجه؟ طمنيني. لا لا لا، وانت بعتي تجيب سحور ايه؟ بقول لك انا ابويا حصل له حاجه. نتسحر كده اهوت ما انا عايز اسحر مع بابا كده هجيلك. ليه بتعيطي؟ تعالى بس نتسحر لقمه انت كده اصلا اهوت. سحرت ولا لسه؟ هنتسحر مع بعض كده، يلا. ملهاش لازمه الهديه. مش لازم الهديه. انا بعمل تجارب اجتماعيه على الفيسبوك، بطلع فيها جدعنات شمت المصريين.